الخير عليكم يا ناس الخير، جيسبر كاع راكم لاباس ومهنيين في ديالكم. اليوم جيتكم وصفة لي دونات واش فيهم. هنا دوك نوريكم واش فيهم لي دونات. فيهم هنا فيهم مغرف تاع خميره تاع البولونجي، ودرت لهم 2 مغارف تاع السكر لداخل معاهم، ميلونجيتهم في 2. فيهم قريصه ملح، فيهم 400 غرام تاع لافارين، فيهم 2 حبيبات بيض كي يكونوا صغيورين هكذا، ولا عندك وحده كبيره ديري حبيبه كبيره، وفيهم هذا الكاس تاع الحليب يكون دافي. هنا على بركه الله بداو نخدموا في القوام. انا لازم لكم البيتخا باش تعجنوا، وكم تعرفوا بلي البيتخا انا نوريكم قدامكم واش راح ندير. لازم البيتخا اوبليجي. هنا ندير الخميره مع السكر، وندير الحليب دافي. بسم الله، نخليه حتى يطلع. نجيب الفوي هذاك اللي باش يضوي هيك، فوالا، ونخليه حتى يطلع. هنا كاين واحد الاخت بعثت لي على دارت لا غوسيت تاع العرق، هذيك لا كريم تاع العرق، بعثت لي قالت لي مانيفيك، قالت لي بارك الله فيك. قلت لها ندوق نزيد ندير لكم تاع الوجه، ندير لكم ان شاء الله. عندي دي غوسيت ان شاء الله بوغ لي شوفو تاني اللي عندهم لي شوفو يكون شعر تاعها خشينه تو صا، ولي مالا نفيدكم بهاد المعلومات اللي عندي. نقول لك لاكي وابوني وبارطاجيو على بالكم بلي قناتي قناه خير، نجيب لكم غير جديد. نقول لك صافي بليزير كي بعثتي لي في الخاص وقلتي لي بلي الي بيان الي افيكاس فرانشمون ريان ادير. نقول لك داومي عليها باسكو مليحه للعرق. انا كون ما نستعملش حاجه ما نجيبها لكمش نوريها لكم. ديروا مليح في بالكم حاجه اللي نجيبها لكم سواء كيكونوا المقادير مضبوطين، ما نزيد عليكم ما نقص عليكم، وحاجه وحده نكون انا درتهم وعاودتهم واني مخدومه ونخدمهم، والفارينه عندي كي صباح الخير. سيتازير ماشي لو جور لوندومان باش جيت ندير هاد الحاجات، راني الفارينه نلعب بها العيب هكذا خواتاتي. ونقول لكم باللي دوكا راح نديروا لي دونات. اللي يحب لي دونات بوغ لي زانفون، انا كيما اليوم راح ندير لي دونات لوحده حبيبتي انا معروضين نشربوا عندها قهوه، انا حنديرهم لها. بنتها قالت لي طاطا ديري لي لي دونات، صافي راح نديرهم اليوم. راح نديرهم بلوزور موديل. نخليوها تطلع شويه ونعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا راهي الله يبارك ما شاء الله، راهي خامره هايديك ما شاء الله. فوالا، هنا واش نجيب 2 حبيبات بيض. كما هنا راني كي دايره القيس تاع 300 غرام، نزيد لها بسم الله. حنا نبداو بالبيض بسم الله، تكلنا عليك يا ربي. قلت لكم نديروا مغرف خميره و2 مغارف سكر وكاس تاع الحليب. الكاس كيما تحبوا نتوما تكيلوا الكاس، فهمتوا كيما تحبوا نتوما. هنا نضرب هذاك الخليط. هنا نحكم ليكستري فاني. هنا عندكم اون بودر ديروا اون بودر، ما عندكمش اون بودر ديروا هذا ليكستري فاني نحطوه هنا. نحكم هنايا باش نوريلكم 2 كويار تاع زبده دائبه، 2 مغارف زبده دائبه بسم الله. هذه وحده، هذه 2، حتى 3 حتى 3 كويار تاع زبده دائبه. هذه فوالا باش ما نديرش البروي. هنا نضرب انا هايدي، ندير 300 بسم الله، ونزيد 100 غرام باش تولي 400 غرام دو فارين. قلت لكم 400 غرام تاع الفارينه،
لكم الكاس تاعنا يرفد 300 غرام، نزيد 100 غرام. 100 غرام وين فوالا. ها هي 400 غرام تاع الفرينه. هنا واش نديرو قريصه ملح. فوالا ها بسم الله. قلت لكم ديروا مغرفه تاع القهوه كحله، قهوه صغيره هذيك ديروها ملح، باسكو الملح تاعنا صغيره بزاف. نحطها كلش هكذا وندير في لو باتور. قلت لكم لو باتور سي اوبليغاتوار. نحلو هذا فوالا، نضربو بهذا، نضربو ونعاود لكم. هنا كما راكم تشوفوا ضربوه لي بيان هكذا لو بيتران. هنا حطيتو فيه هذايا، خليته نغلق عليه طرشونه نخليه حتى يطلع باش نعاود ندير معكم كيفاش نحلوه وكيفاش نخدموا لي دونات في المقله. هذه هي اخواتاتي. هنا كما راكم تشوفوا، شوفوا الله يبارك طلعت لي. هنا واش ندير، نحكم هكذا نحطها، ندير هذا، نجيب لا فارين، ندير بلان دو طرافاي لا فارين. نهبط الطاقة تاعي. هكا تشوفوا بلان. فوالا بسم الله. احنا نقسمها على زوج. فوالا نديرها هكا. بسم الله. نحكم لا فارين تاعي ندير هكا. تشوفوا بيان ندير لكم باش تدخلوا كاع معايا في اسمها. فوالا سي تري بيان. دخلوا معايا هنا. بسم الله. ندير لها كوير تاع الخميره، منحلوهاش هابطه بزاف وماشي طالعه بزاف. على بالكم نزيد تريح شويه قبل ما نقليوها في الزيت. نغسل يديا. نجيب ان بوشون باش نجي نجيب لكم ان بوشون باش نحلو. كيما راكم تشوفوا تجيبوا اونتر بياس هذا. انا نهبط لكم هكا باش تشوفوا اونتر بياس هكذا. انا حبيت نديرهم شويه كبار بسم الله ما يخرجوا لكمش هاد الكونتيتي، ما تخرج لكمش بزاف. انا درت لكم بالعاني كونتيتي صغيره. انا داومت على كوبيت بامال دو نشوف خرجت لي نو ما تخرج نو مش على حسب غير نحكم. انا هذا لقيت هذا الكبير هنا باش يجوكم
كيف كيف المام اغلاق المام. عاود هدايا هنا واش ندير، درت البابي هنايا، يعني قطعت البابي هنايا. شوفوا تحكموا هكا ما يسبق لكم لا والو، هكذا بسم الله تحكموها، تحطوها في البابي هكذا، تحطوهم في السنيوات. فوالا دوكا انا ندير لكم هكا نوريكم كيفاش ديروها. خلوهم في السنيوات يزيدوا يطلعوا شويه، يطلعوا شويه باسكو كي يطلعوا ما نقدروش نشدوهم. دوك تقدروا تشدوهم صافي يزيدوا يطلعوا يخمروا، ما نقدروش نزيدوا نتحكموا فيهم باش الدوائر يجوا شبان. هكذا دوك نحطوهم على السنيوه نخليهم يربوزي ونعاود نولي لكم. كيما راكم تشوفوا كاع خدمتهم هكذا. شوفوا تحطوا طريشنا باش يزيدوا يطلعوا، باش نوجدوا هنا دوك نبداو نوجدوا. تحكموا طريشنا هكا. انا هادوما درتهم هكا قدامهم، نزيد نغلفهم باش من بعد كي نرفدوهم نحطوهم في المقله يجوا ما شاء الله يزيدوا يطلعوا، باسكو ماشي طالعين بزاف. هكذا نغطيهم هنايا، نزيد طريشنا نغطيهم وهنا نحكموا. نبدا ندوب الشيكولا في البامارين، ندوب على بالكم بلي ندير نص نديرهم شيكولا، ندير غوز وندير لا كولور بيضاء تاع الكلاصاج، ندير الغوز وندير لا كولور البيضاء تاع الكلاصاج ونعاود لكم. هنا نوجد راح ندير الشيكولا تاعي في البامارين. درت هنا الحليب، فوالا ندير صبريطه ونشوف كيف تصدر. نديرو في البامارين، البامارين هكا نغطيوه. لطون الجد نديرو شويه حليب باش ميجينيش مكرفص. هنا عندك كنت ندير معكم في كوسمو في لايف، لقيت روحي لا درت السكر كلاصي، درت لا كولور هاهي، درت الغوج، كثرتو انا الغوج، درت له قطرات. شوفوا درت من هاد لا كولور اللي كنت حبيتها، هذه هي لا كولور اللي كنت انا حبيتها. هنا درت البلون، قلت لكم ندير البلون. البلون هنا واش ندير له الحليب، ندير شويه حليب هكا. قلت لكم ندير ان ميلانج. شوفوها بزاف هكا هابط. شوفوا هكذا زيدوا السكر، انا بالعين درتها لكم هكذا باش تعرفوا بلي القوام تجي شويه مرفوضه. الحليب ما تكتروش، المبتدئات اللي يخافوا على هذه الطليه يديروا الحليب غير لا كبير، باسكو الحليب على بالكم تمتم شويه تمتم. هنايا لا كولور ما ديروا لها والو، لا كولور لازم لها بيضه. هاي البيضه صح لازم هاي تسيل. هنا نزيد لها شويه سكر، هنا ثاني نزيد لها شويه سكر هكذا. هاي مليحه قوامها مليح. هنا ثاني نزيد لها هنا كنت راح ندير ان ديكوراسيون بشكر هذه سبيسيال حلوه، كنت راح نديرها بالشيكولا. هاي سبيسيال غاتو باش ما تقوليش جابتها، راح ندير هاي سبيسيال غاتو. كنت راح نديرها بزيكزاك تاع الشيكولا، بعد تفكرت بلي عندي هادو قلت ولي مالا هادو خير، وعندي هذا الفيرميسيل هادو قلت نديرهم بالفيرميسيل وهادو. وهذه نشوف اون فافوار كي نبداو اون فافوار. هذه هي هذا نخلوه هنايا، هذا نخلوه البامارين شيكولا راهي في البامارين، وهنايا نستناوه يطلع ونديروه ان شاء الله. نزيد شويه
هذه هي. وستناوني كي نبدا نقليهم. راح نجيب المقله، نوجد المقله جديده، نديرهم مقيله، نديروهم على نار هاديين باش يطلعوا تمتم. فوالا ها القوام، ها هو القوام كيفاش. شوفوا باش يهبط غير بالسيف، ما يهبطش تمتم. هذا هو القوام اللي حبيت في لي دونات، باسكو حبيت نميلونجيهم. فوالا هيا خلاص سكت كلاص. هيا بسلامه. هذه هي. انتظروني في القليان. هنا كما راكم تشوفوا سخنت ليه واحد الحراره على شوفكم. شوفوا هنايا كي تطلع هذيك، شوفوا نميوها غير بالعقل. بسم الله. فوالا نحكمو هذا ونرموها لداخل. والله يبارك خمروا تري بيان، خمروا كيما نحبهم انا. شوفوا الله يبارك ونرميهم. قلت لكم نار هاديه. لا شوفوا ونرميو في المقله. راني في الصومه، راني في الصومه، صدقوني بالله راني في الصومه. راني في الصومه هكذا. شوفوا نار هاديه. شوفوا باش يزيدوا يطلعوا. شتو دوكا وليت نجيب معاكم ندير معاكم. راني تري بيان بهاد لو بي هذه ما شاء الله. راني لو بي هذا ساعدني بزاف. كيفو تعقلهم راهم يعوموا. وهنا وجدت ان بلاطو، توجدوا ان بلاطو هكا وتحطوا الصابيات البرشونه هكا فرشنا فيه باش نحط هنايا باش من بعد ندير الديكوراسيون. هكذا شوفوا كي نشوف. بسم الله. شوفوا الله يبارك شحال جاو ما شاء الله. اون كويير تاع الخميره، هذا ما كان خميره تاع البولونجي. قلت لكم اون كويير تاع خميره تاع بولونجي مع 2 كويير تاع السكر مع كاس تاع حليب. الكاس تاع الحليب يكون دافي، ميلونجيوهم وتخلوا الخميره تنفعل. ومن بعد كي تنفعل الخميره تحكموا 2 حبات بيض كي يكونوا صغار. كي تكون حبه كبيره ديروا حبيبه كبيره. تحكموا 400 غرام تاع الفرينه، تحطوا كلش في البيتران. تحكموا ليكستري فاني وتحكموا قريصه تاع الملح. قريصه تاع الملح على بالكم بلي لي دونات لازم لهم شويه ملح باسكو الملح تاعنا شنا صغيره. درتهم على نار هاديه. باش يطيبوا مليح من الداخل. هكذا كي نقلبهم نعاود لكم.
هاكو تشوفوا هنا راني قليتهم راني قليتهم هاهم نكملهم. وهنايا باش نعاود ندير لهم الديكور. هذه هي هكذا راني ندير في الشيكولا ميمطون راني ندير في الديكوراسيون كيما نحب. انا خصني السكر كلاصي يعني نشوف شكون راح يشيل لي السكر كلاصي باسكو على بالكم نغسل يديا نعاود نولي اني با فاسيل هادوما نعاود نولي الشيكولا هنايا كيما راكم تشوفوا نحكم حبيبه هكا نديروها هكذا. شوفوها دخلوها هكذا فوالا. كل ما تشوفوا الشيكولا الكلاصاج تاع الشيكولا راح يلبس لكم ديروها فوق الفرن. درت لها الزيت الا ماركيتو راهي تبريي لازم دير لها الزيت. شوفي هكذا هاي لا كويير دخلي مليح الشيكولا باسكو يحبوا الشيكولا فوالا. ومن بعد ديك افدي هكا هوب هبطي نزيد كاع يهبط حطيها هنا بسم الله. نمسحي يديك لازم لك وحده اللي ديكوري طشونه هكا تمسحي يديك وتحكمي. هذا الموديل كلمو عندي بزاف لي موديل راني غير نحكم في الموديل ندير. فوالا درت تاع الكلاصاج بزاف هبط لي راني نشوف شكون يحشي لي الكلاصاج ولا كاع نكملهم شيكولا. هادو هما هاوليك راني نديرهم بالشيكولا نكملهم كاع يديك ونعاود لكم.